واش زوين ولا ما زوينش. وانا كيهمني الجمال. واش بغيتوني نلصق حدايا ما في ما يتشاف كي الشكوى؟ لا، حاتم كان يا ولد الناس، المهم مقبول. اختي مهتمة بهذا السيد؟ اه، مهتمه. تبارك الله. اسميتك؟ شيماء. شيماء. شحال في عمرك بنتي؟ 23. شيماء، 23 عام. فين ساكنه؟ آه، في الرباط. الرباط، الرباط، تبارك الله. قولي لي، فايته مزوجه؟ لا. عزيبه؟ مازال. قولي لي، اش كديري في حياتك؟ آه، انا كنقرا. فاش؟ تمريض. فاش؟ soignante infirmière. مزيان، تبارك الله عليك، كتقري مزيان. الحمد لله. خالي حمزة عجبك؟ تعرفوا بعدا عاد نشوف. انا ما كيهمنيش الجمال، واش زوين ولا ما زوينش. وانا كيهمني الجمال. واش بغيتوني نلصق حدايا ما في ما يتشاف كي الشكوى؟ لا، حاتم كان يا ولد الناس، المهم مقبول، يكون راجل. راجل، حنا ما عندنا غيكون راجل. حنا خلي الراجل في الثقه. تقول لك انايا انسان خصو يكون زوين، يكون عاطي العين، منظر. اش غنشوف فيه انايا؟ حالته ايامو. خص يكون زوين، ملي نشوف فيه يعني تفتح لي الشهيه. راه عنده حقه في الزين، ما شاء الله. واخا، قولي لي، انت كتكمي؟ كتشربي؟ لا، حتى حاجة من هادشي كندير. صلاتك محافظة عليها؟ لا، كنصليش. مزيان، لا حلال لا حرام. واخا، هضري مع السيد. السلام عليكم. وعليكم السلام، مشرفين اختي. اه. مشرفين اختي، سمعيني. مشرفين. مشرفين. كنسمع كنسمع. شحال عندك من عام؟ 23 سنه؟ مهم. انا راه déjà درت النداء، انا كاين في طاليان وخدام، خدام الحمد لله، وعندي 34 سنة وبغيت شي مرة وما كرهتهاش تكون هنا في طاليان من الاحسن، انت راه كاينه في المغرب. اه صافي، ماشي مشكل، من حقك. وانا كنفضل تكون هنا. صافي، ماشي مشكل. طلعتي ليا في صحتي انت، هبط. انت غا ما عجباتك تولي تقول الطاليان. حنا من في الاول ملي سولناك قلتي لي تكون في مكان، كنتي دريويش. غا ما حدك كطول معايا هنا وما حدك كتعفر. كنا نهضروا في الدريه الاولى، كنا نتعايروا معاها، صدقتي انت اكثر منا. والله الا صدق اكثر من غادي وكي غادي وكيتمسكن انت كيتمكن. عاد انا كنهضر معاه وكاس كي.